ليش خليتيني اسمع الكلام؟ ليش خليتيني اسمع الكلام من الناس يا بنتي؟ ليش؟ لك مو عيب عليك توطي سمعتك وسمعتي بين العالم؟ مو عيب. خالتي هي عمية ما بتشوف، خليني اخذ راحتي، شوف الغريب. لا يامو، لا، انا بعمري ما فكرت استغل عماكي تأمريني، اوعك تفكري هيك. بوس ايدك، بوس ايدك مشان الله تسامحيني، بوس رجلي مشان الله تسامحيني، مشان الله، والله ما كان قصدي والله. لك يا ريتني مت قبل ما اسمع هالشي. يا ربي دخيلك، شو عاملة عندك لحتى اسمع الكلام يا رب؟ لك يا ريتني مت وما شفت هالشغلة قدام عيوني. مشان الله تسامحيني يا رب، مشان الله، والله ما كان قصدي، والله ما بيهون علي فيكي والله. يا خالتي المخفي أعظم. المهم هلا أنت اوعك تتأخر بجوازتك من شكرية، وقد ما فيك بسرعة جيبها لعندك. رح اتجوزها، بس مو قبل ما أعرف أمي وين. يا خالتي. خالتي، إذا أمي طلعت على غفلة رح تنقلب حياتنا فوقاني تحتاني، رح انكشف إني قتلت جوزك، ورح ينحط أبي بالحبس، ورح تتبهدلي قدام الناس. خلص على القليلة أنت هلا اخطبها، علقها تعليقة لنشوف شو الله كاتب لنا وكاتب لك. مالي غير هالحل. خالتي الله يرضى عليك، لا تنسى تقول له لأبوك عن مصاري. رح قول له خالتي، رح قول له. ايه طول بالك، لا تعصب علي، أنا كمان بدي سد دينات جوزي وبدي أعيش يعني. ماشي خالتي ماشي. الله يخليك لا تطول علي. خلص لا خالتي ما حطول. الله معك. ما بيصير معي بكمل للباقي. اعطيها اياهم يا ابي، اعطيها اياهم كلهم وخلصنا منها بقى. ابي ما معي مصاري، شنو شاركت بحياتي؟ وشو كان بدك بهالشراكه؟ والله بلاها بلاها. شلون بلاها لك ابي؟ لا مو بلاها يا ابي. ابي ابو حاتم الزيقي بالحاره، واختك ساكنه عنده، وانا اعطيته كلمه وما بتراجع عنها لو بدي بيع كل املاكي. اللي انت شايفه يا ابي، اللي انت شايفه. قوم ساوي لي كاسه شاي، قوم. فكره.